اروع اروع. اذا رانا عند عمي كمال ولا كريستال، سلعه تاع من؟ في زوج. d'accord. اليوم كاينه سلعه تاع شغل ديو، كاين سلعه، اسمح لي، كاين سلعه تاع كريستال وعمي كمال. اشتراك. بصح ما كاينش سلعه بزاف ها. يا ودي la chaîne، ها الغاشي كاع ما عجبكش والله، ما يتوش يطير في يدو خويا، اللي يعجبو نديروه له في sachet خويا. اصبر اصبر اصبر. عندك هذا خويا، ها ولي. شحال السلعة هو صح. شحال دار المال هنا؟ صاحبي ما تغالب عليه. 720، 750. 750. وقتاش دخلت السلعة هذه؟ هذه هي السلعة. عندها واحد 8 ايام. 8 ايام. البارح نحيتها مسجله. اسمع غير ما قال لكم السلعة هذه عندها اسبوع من اللي دخلت. هو اللي قلت لي. قلت لك والله ونزيد نحلف. وريه لي كيف انت كلمتك تجوز، انا لا لا. ايما انا كيف، انا كي قلت لي هذا خطفته، غير ما تكسرش راسك. ها يا صاحبي. هاولي باش هاولي، هيا حوس لي عليه، حوس لي عليه، غير ما فيهمش بزاف، حوس لي عليه، حوس لي عليه. هذه la femelle هاي. حوس لي عليه جاي. ما تزيدش تحلف خويا لك. هاولي كنت انا فاش عرفتو مش عليهم كاع، ماشي كيما هما كاع، شوف كيفاش دايرين عرفتو رقيق. la femelle شحال دارت عمي كمال؟ 350. 350. 450. الله يبارك، ترفهت اليوم. شوف شوف كيفاش داير، شوف شوف. وجملة شحال تحسبها la femelle؟ جملة و20. و20. وال mâle ثاني 20. قال لكم جملة نحسب 20 و20، كل mâle كل femelle. صوفيا في سجنها. هذه شحال عندها؟ عندها واحد 8 ايام، 9 ايام. كيف كيف لكم عندها سمانه كيف كيف. رقم الهاتف للتواصل مع عمي كمال، كمال ولا كريستال، numéro ديالك تفضل. 07 07 71 71 74 74 85 85 16. 16. المنطقة الكريمة. المكان هو الكاليتوس، تقدروا تواصلوا معاه. عشاق الحسون. هذه la femelle وال mâle، و mâle مازال عندي. هاك قال لك يحضر الكريستال. حبيبنا نقدروا نصوروك معليش؟ لا لا صح، نسقسيك معليش، ما تبان، روح لهنا، ما تبانش ما تبانش، نسقسيك برك. قل لي واش رايك في السعر تاع الحسون بكل صراحة؟ غالي يا اخي، 750 يا اخي، يخرج لك فيه الفساد يا اخو سلام له. بصح حبيت نسقسيك خويا. معليش شحال عندك تتربي الحسون نتايا؟ يا جان يا جان يا جان، انت يا حليلك، انت هو يا حليلو، حنا يا حليلنا. جيب صندوقه، اللي يشري صندوقه فيها 100 هكذا خويا، فيها المكسر، فيها المعمي، فيها كلش، بصح واش حيسقم له؟ كاينه ولا لا؟ لا العام اللي فات كان انا ماذا بيا يدير 200 في المغرب، في تدير زوج، تدير حبه، تدير 3 4 5. شكرا على المشاركة، يعطيكم الصحة. مانيش.